أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد ووصفة جديدة. زي ما انتم شايفين عندي شوية خيار، واستهلاكنا للخيار خاصة بالشتاء مش كتير كبير، فقررت اني اعمل منهم جزء محشي وجزء مخلل. اخذت تقريبا 2 كيلو للمحشي، ويفضل حتى يكون الخيار اكبر من هيك، بس انا هذا اللي كان موجود عندي، والباقي زي ما قلت لكم بدي اخلله. ببدأ بنقع كاستين من الرز المصري، بغسلهم مرتين 3، بنزل ميتهم، بعدين بنقعهم تقريبا نص ساعة قبل ما استعملهم واتبلهم. بالوقت اللي الرز فيه منقوع بدي اقور الخيارات. القمعة هاي الصغيرة بقيمها، والجهة التانية من الخيار بقيم القمعة أكبر عشان بدي أقور منها عشان تدخل المقورة بالراحة. الخيار ما بتقورش كتير، يعني ما بقيم كتير من لبته، هي بس يمكن تقريبا رح ياخد منكم 3 ل4 مرات. ما بدناش يا لما نحشيه إنه يتفزر أو يفتح بالغلي وهو على النار عم ينطبخ، وبدنا نحس بطعمه بعد ما يستوي. هلا هيني زي ما انتم شايفين كمية بسيطة اللي عم تطلع من الخيارة، بس هيك صارت عنا الخيارة جاهزة. بكمل تقوير باقي الكمية. لب الخيار ما بتخلص منه، أنا بخليه بعمل منه سلطة بلبن بتتقدم مع المحشي. بعد ما أخلص تقوير الكمية كلها بجيب صحن فيه مي عادي من الحنفية، وبشطف فيه حبات الخيار عشان ما يضلش إشي من اللب جوا، وتكون عملية الحشي سهلة. هلأ بعد ما انتقع الرز نص ساعة وصفيته منيح من المي، بزيد عليه 250 جرام من اللحم المفرومة ناعم، نص معلقة من الفلفل الأسود، معلقة صغيرة من الحبهان المطحون، ومعلقة صغيرة من البهار، ومعلقتين ملح. أكيد انتو بتملحوا كمان حسب رغبتكم. وعندي نص كاسة من الزيت حطيتها على التتبيلة، أنا استعملت زيت زيتون، أكيد تقدروا تستعملوا زيت نباتي أو سمنة. بدي أخلط اللحمة مع الرز والبهارات منيح عشان تتجانس هاي التتبيلة وتكون كلها بنكهة واحدة. بعد ما جهزت التتبيلة عندي أو الحشوة، نبدأ بحشي حبات الخيار. هلأ بديت بحشي الخيار اللي عندي، ما بعبيها كتير بالحشوة، مش لفوق فوق، بدي تقريبا نص إصبعي يكون فاضي جوا الخيارة. هلأ بورجيكم كيف. هلأ لتحضير المرقة بدي من 2 ل3 من معجون التمر هندي، بحطهم بالطنجرة اللي بدي أغلي فيها الخيار مع لترين من المي ومعلقتين صغار من الملح. أكيد بتدوقوا المرقة، إذا حسيتوا إنه بدها ملح زيادة بتزيدوها. المهم يدوب عندي التمر هندي والملح في المي، بعدين بنزل الخيار فيه. بنزل حبات محشي الخيار بالمرقة وهي سخنة. بدي أحكي لكم إنه في ناس بيقلوا بهاي المرحلة، بس أنا دايما متعودة أطبخه على طريقة أمي، دايما كانت تقليلنا إياه بعد ما يستوي. الطريقتين ذكيين بس كل واحد كيف متعود. هلأ لسلطة لب الخيار أنا محضرة كاستين من اللبن، زايدة عليهم سن من التومة ومعلقة كبيرة من النعناع الناشف. نزلت عليهم هلأ لب الخيار، بضيف رشة من النعناع الناشف على الوجه، وبتكون هيك جاهزة للتقديم جنب المحشي. بعد ما انطبخ المحشي ساعة على النار، أنا زي ما قلت لكم الخيارات عندي صغار، ممكن تحتاجوا نص ساعة زيادة إذا المحشي أكبر. بحمي الزيت على النار، زيت غزير، وبنزل فيه الخيار بعد ما أنشفه على ورق مطبخ. بس تتحمر الحبة، طبعا هون أول شي بنقلبها، وبس تتحمر من كل الجهات بنرفعها وبنصفيها من الزيت. جربوا هاي الطريقة إذا مش مجربينها من قبل، إنكم تقلوا المحشي بعد، كتير بيطلع طعمه زاكي وفيه قرشة هيك زاكي ومميزة. بصفي حبات الخيار برضو على ورق مطبخ، وبكمل قلي باقي الكمية، وبعدين بنقدم محشي الخيار مع مرقة التمر هندي ومع سلطة الخيار بلبن، وصحتين وعافية. بتمنى يكون فيديو اليوم عجبكم، تجربوا الوصفة وتكتبوا لي بالتعليقات، بحب أسمع منكم دايما.
بتلاقوا تفاصيل المقادير كلها بصندوق الوصف ومواقع التواصل الاجتماعي اللي ممكن تتابعوني عليها. ما تنسوا تشتركوا بالقناة إذا لسه مش مشتركين، وتفعلوا زر الجرس عشان توصلكم الإشعارات بالفيديوهات الجديدة. إن شاء الله يكون فيديو اليوم عجبكم، وإذا عندكم اقتراحات لوصفات حابين إنه نصورها بمطبخ مها، بحب برضو أسمع منكم بالتعليقات. شكرا كتير لمتابعتكم الفيديو للآخر.